انه الدجاج طاجين بالبطاطا والزيتون والحامض المصير والبصله معسله. راه ما يمكنش هاد الطاجين هذا وهاد الطريقة surtout اللي غنعطيكم دابا، راه واخا تكون ما عمرك طيبتي، هذه هي الطريقة اللي كيديروا الناس في المطاعم، الناس اللي كطيب 50 60 طاجين في دقه واحدة، راه هكا والنتيجة كتجي ولا اروع. كما شفتوا فرشت داك الدجاج، الملح، الابزار، الخرقوم البلدي، طريقه سهلة. تتعرفوا شي واحد ما كي باقي عاد تيتعلم، les étudiants كذا، صيفطوا لهم هذا الفيديو هذا راه غيدعيو معاكم. الخرقوم كما قلنا البلدي وشوية سكينجبير والزويته البلدية هكا من الفوق. سهل من هاد الطريقة انا بانت لي ما كاينش. نشدوا واحد الرويز ديال الثومه كنحكوا فوق هاد الدجاجة هادي، وكما تلاحظون التتبيله ولا المروزيه ديال الدجاج غادي نزيد منها واحد شوية، كتعطي واحد المذاق رائع، وواحد العويد نتاع القرفه. هادو راه جوج البصلات مقطعين بهاد الطريقة هادي، مشلضين كما كتشوفوا معنا، راه كيعطيو واحد المذاق رائع في هاد الطويجين. غادي نروي بواحد نص كاس ديال الماء، ما نكثرش الماء لان البصله غادي ترخي الماء الكافي في هاد الطاجين. كما شفتوا حد الان كلشي باين وكلشي ساهل. غنشد ديك البصله غنزيدها من الفوق. هاد الوصفة هادي راه ما كتطلبش شي واحد يكون طريقه ساهله، ما تقلي ما والو. نص حامضه مصيره وغنقطعها هكا على 4 وغنسد هاد الطويجين هذا، والنار مهيله ونخليه يبقبق على خاطر خاطرو، ما تزربوش عليه باش بحال هذيك البصله كترخي المويهه ديالها. هنا دازت واحد المدة تقريبا ديال 35 حتى 40 دقيقة، حليت عليه. غادي نزيد ديك البطيطه، الدجاج راه دغيا تيطيب، البطيطه شديتها وقطعتها بهذا الشكل هذا. غادي نزيدها دابا هكا من فوق هاد الدجاج هذا، وغادي نزيد شوية ديال الربيع. الربيع عندي هنا القزبر اشي، وعندي هنا شوية ديال المعدنوس. نسدو على الطويجين ديالنا دابا. بحال هذيك البطاطا راه كطيب مزيان تقريبا واحد 15 دقيقة. هنا راه كتلقاو تتحلو، كتلقاو ديك البطيطه ها هي طايبه، الدجيجه راه ما نقول لكمش، ماشي غير طايبه راها معسله وزبده. غنشد واحد المعيلقه وغنبدا نسقي دابا هاد البطيطه هادي هكا من الفوق، وضروري من هاد المرحلة باش شي تيبنن شي يدو في يدخوه. ها الطويجين ديالنا قرب يكمل، غنزيدو واحد شوية ديال الزيتون، وكما تلاحظون الزيتون غنسد عليه الطاجين واحد 2 حتى 4 ديال الدقائق غير باش يسخن واحد شي شوية. وهاد الطويجين ديالنا كما شفتوا طريقه سهلة، اي واحد يقد يصاوبو بهاد الطريقة، غير هو تيتطلب شوية ديال الوقت. عطيوه الكانه، كنزيدو les aliments حاجة مورا حاجة، وها النتيجة والله العظيم الا جات فيه واحد البنه، داك العويد القرفه رخا واحد المذاق، التوابل اللي درت فيه نص معلقه كما شفتوا، جا بنين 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 بزاف. la sauce جات خاتره هذيك المريقه، البطيطه زبدة، الدجاج، راه ها نتوما كلشي كتشوفوه. تهلاو يا ودوزو بخير، والسلام عليكم.